السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. كما راكم تشوفوا خوتي رانا في محل الزيوت، رانا في محل الزيوت خوتي، وهذا رايح يكون اخر فيديو نتكلم فيه على الزيت. كما تعرفوا خوتي كاين نقاش كبير راه يدور هاد الايامات في الزيت. الناس كما رانا نشوفوا فيهم خوتي، رانا على حسب واش راني نشوف التعليقات، كاين ناس بزاف يعني، كاين ناس بزاف يعني راه يدير في ال 15 W 40 هذا اللي راكم تشوفوا فيه. واحد نديرو في 208، واحد نديرو في جولف 7، واحد نديرو في المهم هذا اللي راكم تشوفوا فيه خوتي. ها عندنا هذا ثاني 10 W 40، هذا نقول لكم شوية يعني normal، نقدروا نقولوا عليه مليح، ولكن ما ديرش ال 15 W 40 في جولف 7، ما نديرش ال 15 W 40 في بيجو 208 2017. نروحوا معايا للطابلو خوتي ونروحوا نشوفوا واش كاين. شوفوا معايا هنا الزيت 5 لتر، هذا اللي كان يحكي على جولف 7. جولف 7 قال لك ندير لها 15 W 40، وراهي فولكس فاجن جولف. شوفوا معايا هنا جولف 1 3، voilà نجيو حنا جولف 7، هام هنا ودي جولف اللي راكم تشوفوا فيهم خاوتي، voilà 2008 type d'essence. شوفوا واش عطانا 5 30 0 W 30 5 30. نروحو نطلعو شوية ف l'année، نجيو هنا حتى شوفوا 2020، ها 2017 او 2020 واش عطانا في المواتر كاملة، tout type diesel hybride و GPL. المهم tout type، نديرو حنا tous les moteurs، نديرو حنا tous les moteurs. واش نديرو حنا 1 لتر 5 TCI واش عطانا jusque 2018. شوف معايا واش عطانا 0 W 30 اللي كان يدير في 15 W 40، هذا ليك ال message. نديرو حنا tout type de، نقولو حنا كامل محركات ديزل. شوف معايا نديرو حنا حتى 2018 5 W 30 0 W 30 5 W 30 5 W 30 5 W 30. ها نديرو retour، نجيو حنا depuis يعني يبدا من 2018، قلت لكم تقريبا هنا ما كانش صح. نزيد واش نزيد نعطيك الاخر 208، نروح مع جماعة 208، جماعة 208 وين راهم؟ بيجو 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 208، وراهي 208، 208. شوفوا معايا depuis 2019، يعني من 2019 وطلع عطانا 0 W 30 jusque 2019. واش من موتور تحب؟ ها من الموتور قدامك لتر VTI، ها 0 5 W 30 5 W 30 5 W 30 0 W 30 litre deux VTI 5 W 30، وتقدر دير لها 0 W 30. PureTech 1 لتر 2 110 0 W 30. شوف معايا هنا 82 chevaux 0 W 30 68 chevaux ما كانش. واش نزيدو هنا GTI 1 لتر 6 GTI، شوف واش عطانا 0 W 30 1 لتر 6 VTI و THP. واش عطانا 5 W 30 5 W 30 et 5 W 30 1 لتر 4 VTI 5 W 30 5 W 30 5 W 30. راك تشوف بعينيك. donc نروحو لل 406 و 307، الجماعة اللي يدير في 15 W 40 406 2003، هادو كل يعني essence. وهذاك حنا نديرو délitrage ديال المشهورة. Non خلينا هذه. ها شوفوا عطانا 10 W 40. كي يعطيك 10 W 40 يقول لك هنا واش يقول لك هنا؟ يقول لك لا عود دير بزاف les autoroutes في 10 W 40. وعندنا 5 W 40، عندنا 10 W 40 10 W 40. المهم في 10 W 40 يقول لك كي دير بزاف les autoroutes تقدر دير 10 W 40، اما la plupart دير normal في la ville دير 5 W 40. ها وراه 15 W 40 ما كانش. نجيو 5 W 30 5 W 40 5 W 40، وفي ال Castrol عطانا 5 W 40. نروحو نشوفو 307. شوف معايا نزيد نجمع لك 307. Jusque 2005، يعني حتى 2005 les moteurs تاع المحرك. حنا نديرو deux litres HDI، نديرو 90. واش عطانا؟ 5 W 30، 5 W 40. هنا 5 W 40 يقول لك يعود ما عندكش ال filtre à particules، ما عندكش ال FAP، ما عندكش ال filtre à particules، تقدر دير 5 W 40، mais la plupart دير 5 W 30. زيد هنا depuis، المهم راه depuis le 6 de 2002، يعني من 2002 وطلع. نديرو حنا 110، هادي 110 chevaux. عطانا في 5 W 40، 5 W 40، 136. عطانا في 5 W 30، 5 W 30، 5 W 30. ها زيدوا نتوما كش محركات من عندكم. 1 litre 6 HDI sans filtre، ها sans filtre à particules. عطانا 5 W 30، 5 W 30، 5 W 30، وعطانا 5 W 40. كي يعود ما عندكش ال filtre à particules، avec filtre à particules دوك ما نلقاوش 5 W 40. وراه 5 W 40 ما كانش. شفتوا معايا هنا 5 W 40. وكاين ناس يقول لك ما نمشيوش ب l'année، نمشيو ب l'année. ها هو انا يحسب لك ب l'année، ها deux litres HDI. ها شوف معايا هنا، ها يمشي ب l'année. كيف ما يمشيش ب l'année؟ ها 308. ها شوفوا معايا هنا jusque 2013، deux litres HDI، 5 W 30، 5 W 30، 5 W 30، في تي تي اش بي جي تي. شوف معايا هنا 5 W 30، 5 W 30، 5 W 30. واش راح نزيدكم خاوتي انايا؟ هذا ليك يا مول الجولف 7 اللي راك دير في ال 15 W 40. واش نزيدكم خاوتي؟ لا عندكم شي محركات هنا قولوا لي عليهم نزيدهم انا هنايا. تويوتا، سيات. شفت واحد قال لي عنده نيسان، والله ما على بالي واش من، والله ماني شافي يعني واش قال لي، واش من نيسان عنده، باترول ولا الميغا ليسير تشينو. المهم نيسان ما على باليش. اوبل، فيات. نروحوا للفيات دوكا، دخل في الفيات عندنا. نروحوا فيات 500 jusque 2015، 09 دو المحركات Abarth، tout type de diesel، 5 W 30، 5 W 30. راكم تشوفوا هنا، ها يعني 1 لتر 4 16 V sans start and stop. شوفوا هنا كي زادوا l'option هذه sans start and stop. واش عطانا؟ 5 W 30، 5 W 40، 5 W 40، 5 W 40. Avec start and stop، 5 W 30، 5 W 40. يعني تقدر هادو، يعني نقدر نقول لكم هنا ها 5 W 40 و 5 W 40. واش نزيدكم هنايا؟ المهم اخوتي، كيما راكم تشوفوا، يعني انا ما فهمتش هذاك اللي راه نقول لك حاجه، الكراج اللي بيع لك ال 15 W 40 وقال لك مليح، هذاك راه عنده stock قديم تاع 15 W 40 راه يليكيدي فيه. هذا ما كان. كيفاش؟ وكاين هذيك مغلطوكم الناس بالك تاع درجه الحراره، ما كاينش من هذيك تاع درجه الحراره. صح كاينه ولكن ما تكزيستيش بهذه الدرجه. اللي انا عايش في الجزائر نروح ندير في الجولف 7 ندير لها ال 15 W 40. فهمتوا معايا؟ واش نزيدكم الاخر؟ اوبل، نيسان، مرسيدس، هيونداي، بيجو، رونو. شوفوا ترى الرونو، ها الكونغو، الكادجار، كليو. شوفوا الكليو، ها حتى 98. شوفوا 98، tout type de diesel. ها قلت لكم انا ذاك النهار ال matériel القديم نقدر ندير له ها 10 W 40، 10 W 40، 10 W 40، 10 W 40. واش من عام؟ 98، 2005، 2 لتر 16 V، 5 W 40، 10 W 40. نقدر ندير لها entre 10 W 40 و 5 W 40. On est d'accord؟ نروحو نشوفو 2 litres dCi وراه 1 litre، tout type 2 litres، 1 litre dCi، 1 لتر 5 dCi، 10 W 40. واش من عام؟ راكم تشوفوا خاوتي هنا يعني كلشي قدامكم. علاش يعني راهم ها tout type de diesel، 0.9 TCe، ها 2018، 5 W 40، 5 W 40، 5 W 40. انا ما تلاقيتش مع هذا ال 15 W 40 ولا 10 W 40، دوك مازال ما شفتهمش، شفتهم غير في ال 406. ها فولكس فاجن جولف حتى 1983. واش عطانا؟ 10 W 40 في l'essence، ها 15 W 40. شوفوا واش من عام، واش من عام؟ 83، 1983. باش عطانا؟ Tout type de diesel. باش عطانا؟ 10 W 40، 10 W 40، 10 W 40، 10 W 40، 10 W 40. هنا واش من موتور درت انا قبيل؟ Tout type diesel. ها هذا وين باش عطاني 15 W 40 في 98. ها درت 8، درت 83. تشوف دوك تخلطوا نتوما داك. نديرو حنا 2000، نديرو 2017، tout type diesel، 5 30 0 30 5 30 5 30 5 30، l'hybride 5 30 5 40 5 30 5 30 5 30، et voilà خاوتي. واش راح نزيد كمان فوق هذا كل؟ المهم هذا الفيديو نحبو يتبارطاجا خاوتي au maximum هكذا باش الناس تستفاد. واللي راه حاول يزيد يشوف حاجة يكتب لي الموديل تاع الطوموبيل تاعو في التعليقات. اكتب لي الموديل تاعك تاع الطوموبيل، دوك نجي هنا ندير لك فيديو spécialement ليك هكذا. دوك نلم هذا اصحاب التعليقات الايجابية هذه، واللي راه يحب يعرف الحاجة هذه يكتب هذه تحت في التعليقات. حط لي l'année تاع الطوموبيل تاعك واش من عام، نجي هنا نخرج لك الزيت اللي ديرو. ها قدامكم هنا كلش. هنا اللي يعني ما يعرفش مرة يجهل كلش يجي هنا. ها عندك BM، عندك اودي، ها يا روحوا الاودي. واش عندي؟ A4، هاي A4. واش عندك الاخر؟ 99، عندك حتى 2007 حتى 2019. نروح ندير 2015، هاي 2015. واش نديرو حنا؟ ديزل، هاي ديزل. واش عطانا؟ 5 30 0 30 5 30 5 30 5 30. tout type تاع l'essence، هاو l'essence 0 30 0 30 5 30 5 30 5 30 5 30. اي واش راح نزيدكم فوق هذا الشيء هذا؟ هاي هانا جبنا لكم كل شيء هنا عند راسكم. A6 allroad 2012، tout type de diesel. وين راه هذا صحاب ال 15 W 40؟ يرحم بابك انت اللي راك تقول لي جولف 7، قال لك جولف 7 ندير لها في ال 15 W 40. هاي جولف 7، Touran، جولف. نروحوا 2017، هاي tout type diesel GPL، tout type. نديرو حنا ديزل. ها شوف معايا 5 30 0 30 5 30 5 30 5 30. راك تشوف بعينك. ها كيفاش تجي تقول لي ندير في ال 15 W 40؟ راني d'accord. دركا هذا اللي يبيع لك البيدون تاع ال 15 W 40 خويا، هذا راه عنده stock، parce que ال 15 W 40 ما يمشيش، وتلقى 10 W 40 شويه، بصح 5 30 و 5 40 ماشيين بزاف. يخلصوا له يولي يبلز، يولي يبيع في ال 15 W 40. فهمتني كيفاش؟ هذا هو المشكل نتاع اللي راهم يبيع لك، يبيع لك ما يحبش هو يفهم، هو يبيع لك 15 W 40 الزيت. et voilà ها هو الزيوت. او والله غير زاد طلع. هذا ما كانش هكذا. شوفوا قداش ولا، 60 اورو. هذا كنت نشريه انا 45، 40، هذا 60 euros، offre spéciale، بعد تلقاه promotion. هذا شوف هنا 60 اورو 5 W 30. 15 W 40 قداه؟ 15 اورو. شوف la différence، شوف la différence في ال 15 W 40. ها جولف 7، شوف معايا، شوف ال prix 300,000، هاي 300,000 بدراهمنا حنا 300,000. واش جاب 300,000؟ القداه 1,200,000. شوف معايا هنا، ها شفت الفرق؟ فرق كبير. و 5 W 40 شحال راه يدير؟ 5 30 5 30 5 40، هاو يدير 39. شفتوا معايا هنا؟ و 10 W 40 يدير 25. يعني شوفوا يعني les prix برك، les prix يزيد يعطيكم الخبر بعد ما تدخلوليش في ديك les détails تاع كيفاه ولا. المهم خاوتي هذه هي تحياتي لكم. بارطاجيو لنا هذا الفيديو au maximum، بارطاجيوه في les groupes ثاني خاوتي، اللي عنده سيارة ونبارطاجي. المهم بارطاجيو وخلاص هكذا باش هذا الموضوع هذا ما نزيدوش ندخلوا فيه. وكما حكينا فيه الخطرة، كما حكينا قبيل، اللي عنده سيارة وحاب يعرف الزيت نتاعها يكتب لي تحت في التعليقات، يكتب لي تحت في التعليقات السيارة ويكتب لي العام والموديل، دوك نجي هنا نخرج لك الزيت تاعها. تحياتي لكم خاوتي، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، وربي يسهل على الجميع.